recevoir ce soir pour cette projection quand même un peu unique. Donc il y a le film Rabat qui, après plus qu'un an, se retrouve à Rabat. Mais je vais laisser la parole aux acteurs principaux du film. Il y a Nasreddine Chal et Ahmed Akabi qui sont là pour présenter le film comme il faut. انا غنضرب بالدارجه نضرب الجبل ديالي نهضرب العربيه السلام عليكم كل مون السلام عليكم علينا سي انكرويابل بحال لينا فعلا كنا حلموا دابا من حنا عندنا واحد الفيلم سميتو رباط ودابا رحنا في الرباط وغادي نبينوه ان شاء الله وكل واحد غادي يجي يتفرج ان شاء الله كل واحد يعجبهم الحال وشكرا بزاف من راكم هنا تقول شي حاجه اخي قولها بالشلحه اخي صاحبي اخي هو من الحسيمه وبغى يقول شي حاجه بالشلحه لا والو شكرا بزاف وان شاء الله يعجبكم الحال اوكي ميرسي